ما يزيد grade. هاكو عباد الله، قلنا ما غنعيدوش، هي ما غنعيدوش. هاد التصويره هادي صيفطاتها ليا خالتي، خت امي، ساكنة في الخميسات، راجلها سميتو مصطفى وعندهم جوج ديال الولاد محمد وابراهيم. ذبحوا الحولي اليوم ومعركينها قطبان، ودوات معايا appel vidéo وقالت لي ها هو القطيب ديالك غنخبيه ليك حتى شهر 7 ان شاء الله. الله يرحم باكم، سيروا عندها للدار غتلقاو السقيطه باقا معلقه مازال كتنشف، سيروا دخلوا عليها ديهم للحبس كامل. ناري قودة على عائلته هذا كاع. هذا تنعرفو عايش في فرنسا كيدير فيديوهات تا هو على الكراغل، ولكن هاد المسكين هاد عائلته شلحه، يعني عندهم عائلته في الخميسات. شو دابا انت هو فضحها، ولا كان تيكذب راه مشكلة يعتقدوه. كان صح راه غادي يمشيو ناس للدار، انا غادي نقدم اليوم غادي يدير خدمته اليوم، نقدم يزيد grade. رانا هذا الجاد اللي ما تاف مكناس، يعني تيدوزو يلقاو يشمو الريحة تيعتقدوه، فهمتي؟ ونتمناو ما يشريهاش، نتمناو ما يشريهاش. ما لقيتي المنصوني غالية، أنا متضامن. الله يرحم باكم، سيروا عندها الله يرحم باكم. كاينه في خميسات، ساكنة في المونه، رقم الدار 64. رحت صورتك. هاكو عباد الله، قلنا ما غنعيدوش، هي ما غنعيدوش. هاد التصويره هادي صيفطاتها ليا خالتي. ايوا صافي، خالتك صيفطات لك، صيفطها انت للحبس ديال العيادات، صيفطها ضرب détention تما، والشي اللي تيصيفط التصاور ديالو. انا كنقول الجزائريين بزاف عليكم المغاربة، انا ما توصلوا حتى بالتراب رجليهم. انا بغيت تتكلموا عليهم ديروا السمن وعسل حر، سمنوا عليكم وتكلموا عليهم. انا باش غير تلفظوا عليهم غير هكاك راك عيقتوا وبسلتوا بزاف شوية. الا ما عيدناش هذا العام غنعيدوا ان شاء الله. راه شوف واحد السؤال من بعدا كيدير بالشوايات وداك الشيء، راه حنا بزاف سي طبون اخي في السمية. انا ما ذكرت سميتك غنمشي نتوضا دابا، راني راه واش قلتي دابا خسرتي الوضوء؟ خسرنا الوضوء، عاد نذكروا هاد السمية كتخسر الوضوء صافي، خصك تمشي توضا. واحد السؤال راه معروف، انا واحد السؤال معروف في الصعيد الوطني، راه ديما الشوايات ما 24 ساعة، راه ما كيسدش حق قبل. حنا هنا في داونا صواردنا، خلصنا لك باش اليومين هذا غدوه نجيبو غدوه باش يجريو فينا. المير قال فيا ويفضل غدوه نروحو تديو لك باش يحكم. هاو جينا حنا الى 11 ما كان لا مير ما كاين حتى واحد. قدام اللي خلص، سامحني، قدام اللي خلص شهر ونص ملي خلصنا، شهر ونص ملي خلص. هاو البو، هاوش معاك بارطاجيو اللايف. زعما وصلهمش الحواله واخا كاع يكونوا جايبينهم من البرازيل. ويا صاحبي، وهذه هي دابا بلاد البترول وبلاد الغاز وتيحنشونا. لو المغرب مروك ما عيدش. بارطاجيو اللايف، شهر ونص ملي خلصوا ما كان كباش، ما كان والو. يجيبوا في الكباش يبيعوا فيهم في بوعيسه، يبيعوا فيهم في حروش للناس بالصوارد. حنا مخلصين دافوس ما جابولناش الكباش، يعني حنا اللي مخلصين دافوس ما ديناش الكباش ويبيعوا للناس. واحد بالصوارد وواحد واحد منا ما كان والو. فهمت؟ حنا ولادنا خرجوا يسمى بلا عيد هكذا، حنا خرجوا ولادنا بلا عيد بامح. اربح غدوه روح بات غدا، روح غدوه بالمسؤولية يجي المسؤول كامل يوقتوا بينا ما خرجنا بلا عيد. خلاص قال لك روح على الساعة تاع اليوم، الساعة تاع روح حسبي الله ونعم الوكيل. هادو هما الذباب الالكتروني اللي تيبقاو يكتبوا لنا في التعليقات في اللايفات والفيديوهات اللي تنديروا في اليوتيوب. وما عيدتوش اخويا، بناقص من العيد انا اللي نبقى ندير عليها هكا صاحبي. راه اللحم موجود في المغرب، والمغرب بلاد الحوت، بلاد السمك، التباديل عندكم ديما مولفين بالتباديل وانتم تلصقوا فينا حنا. كيشوفوا فيديو نشوفوا فيديو اخر. فضيحة كبيرة للجزائر، فضيحة والطامة الكبرى، العسكر ينصب على الجزائريين. تخيل معايا ان بنادم خلص الكبش وشد البون هادي شهر، والبارح مع 6 ديال الصباح باقي ما لقاش الكبش ديالو. 1500 عائلة، 1500 مازال ما عيدوش، واخا كاع يكونوا هاد الحواله جايين من الميريكان. والعيد فات والناس تتسنى ضد في المغاربة. يا ودي يا الكرغولي، نشوف شو عمهم تبون قاعد يجيب لهم مشاش من رومانيا، ومع ذلك مازال ما جاب والو، ما دار والو. احنا الاكباش ديالنا تبارك الله، تبارك الله صحاح. البال الحروش كل مطلوب يستناو هنا ما كاين والو. ولدابا كاين الناس اللي ما عيدوش وما وصلهمش الكبش. عليكم خاوتي. بالنسبة للكباش هذا ما رسالة نوجهها لرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، ما جابوناش كباش في عين عبيد، فما حقرونا في عين عبيد من الاخر. بعدا رئيس الجمهورية ونم الكباش اللي شفنا كباش، حنا خرجنا بلا عيد ما كان لا كباش لا يحزنون. ديروا لنا طرا حل ولا كيف ديروا لنا. تقريبا 70% من الجزائريين ما عيدوش اليوم، 70% ما ذبحوش اليوم، 70% ما كلاوش اللحم اليوم. الفقراء اللي ما قادرينش يشريو، خلينا من الفقراء اللي كيشريو الدجاجة كيعيدوا بالدجاج، لا لا لا، كنهضروا على الناس اللي خلصوا الكبش ونجحوا في القرعة ومع ذلك ما خداوش الكبش وفلوسهم نصب عليهم فيها العسكر. باقيين واقفين شادين الطوابير وباقيين دابا الناس عيدوا ذبحوا سالاو وما باقيين كيتسناو الكبش اللي ما عمرو غادي يجي، ما عمرو يجي. باللي عطاونا خلصنا les bons تاع الكباش تاع رومانيا، عندنا شهر ونص. شهر ونص وتيسبقوا الخلاص باش تعرفوا منية ومكلخين وكراغله. شهر ونص مسبقين وهما بلا عيد. باش مزيان تخدم مع الدولة وتكون ال salaire ديالك مسوكر. انت عارف. هذا كيدور كيقلب على عباد الله شكون يذابح. اخويا واشريف صاحبي السلام عليكم. اخويا الزنقة راه ما ذابحين ما والو، بلا ما تضيع الوقت ديالك، ما كاين لا بطانات لا والو والو. ولا بانت لك شي عافية الفوق عندنا في السطح راه الشيشة، واحد السيد عندنا الفوق كيضرب الشيشة. الله يجازيك بخير واسمح لينا وعاش الملك. مقدم ليا مساكن. ودابا باش تعرف الشي مغاربة واخا ما كاينش العيد dépannage راسها الناس، وهي دابا الجزائر عندهم العيد وما ملاغيين عندهم حتى حاجة وشي عيد، وبعد الاغنياء وعندهم مشاكل. بلا ما نجبد لكم الفقراء، بعد العام اللي فات بعدا راه اصلا هما الاغنياء ديالهم شوية العيد، وشي عيد شي ما عيدش، وشي تيشم وشي تيشوي، هذاك الشيء اللي خفنا منه حنا. ارقام وعلى التنمية البشرية والتعليم و الجزائر عيدوا ولا ما عيدوش؟ عيدوا، حنا عيدنا. العيد ماشي هو الجزائريين هذا العام عيدوا اكثر من العام اللي فات، خير من العام اللي فات. نقول لك عيدوا المغاربة في المصليات في صلاة العيد اكثر من الجزائريين. هذا هو العيد الحقيقي، ماشي في ذبح الخروف. العيد في صلاة العيد، القيام صلاة العيد، ويعني التحلي باخلاق المسلمين. دابا نتوما الكراغله اللي فرحتوا لنا كرنا بهذا العيد هذا، فرحتوا لنا كرنا طيزنا بهذا العيد. العيد احنا مؤخرا احنا والدراري قبل العيد بشي جوج سيمانات واحد الوزيعه ضربنا خروف قطعنا به الشراب صاحبي، وحنا شي 7 دراهم 6 دراهم تمشي تنزل داك الصوصيط مخلط مع الطيحان بلاصوص ديالو بالحرور وندخل للدار مقنفها. راه العيد يعني ما عندناش، ماشي ما عندناش ازمة الغنم والشناقه، فهمتيو؟ ندوزو الفيديو. والتصدق من الاضحية وبزاف المسائل. كيفاش حسبتهم؟ كيفاش حسبتهم؟ شوف الفيديوهات وشوف فيديوهات الجزائر. ماشي حساب. كيفاش ما فهمتش؟ تشوف فيديو، تشوف مشاهد. عينك هي ميزانك انت مصطفى. عينك ميزانك. فهمتها انا، عينك هي ميزانك، هذيك هي. حنا عندنا واحد المثل في الجزائر يقولوا لي يحسب باش يطلع. وكاين المثل واحد اخر، الحوتات يقول لك تكبر في يد الصياد. تعرف هذا الحوته تكبر في يد الصياد؟ كيما انا هنا من نروح اصطاد الحوته، تعرفوا ما تعرفوش شكون اللي يعرفها في التعليقات تاع الحوته تكبر في يد الصياد؟ تعرفهاش؟ علاش يقول لك الحوته تكبر في يد الصياد؟ الصياد من تقول له يقول لك صيد حوته، والله خوتي صغار هادي يقول لك صيد حوته، خرجت حوته تقداش، يقول لك قد نهارك تشوف فيه مليح يقول. كاين انسان عنده عنده واحد يعني معروف عالميا، فاش كيدير واحد الحاجة ولا كيلبس واحد الحاجة كتكون عنده رسالة. هذيك السلسلة هذيك فيها خريطة المغرب وخريطه والملك الا لبس شي حاجة كيبغي يصيفط واحد الرسالة، واحد رسالة مشفرة، واحد ال message للعالم. فهمتي ما فهمتيش؟ دابا الكرغولي ملي تتزمتهم شي موضوع تيهرب لك اما الملك ولا تيهرب لك سبتهم ليليا، تيهرب لك شي عاوتاني ملي تتزمتهم شي حاجة تيقول الخليج ولا يقول شي حاجة، هما بعدا اصلا بدا الدعاره وبدا الزمله.